السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير. ان شاء الله غادي نقدم لكم الجزء الرابع من التحضيرات ديال السبوع، من بعد ما قدمت لكم الرفيسه وقدمت لكم الكاشير وكذلك الجزء الخاص بالحلويات. دابا هذا الجزء الخاص باخر التحضيرات ديال السبوع. هنايا كما كتشوفوا معنا كيصايبوا بسطيله، وغادي تشوف ان شاء الله التحضيرات الاخرين اللي كنا كنديروا. المهم الكواليس راني شاركتهم معكم، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. خوتي ما تنساوش ديروا لي like و j'aime و partage لهاد القناة هذه، وشكرا لاي واحد عاوني ولو باشتراك. يلا خوتي، ما نطولش عليكم، مرحبا بكم. جيبوا لنا داك الطاوه من تحت، سير عند خالتي قولها تعطيها لكم. معاك يا راه ثقيلة. هادي دوزي ندوزي لا باش تجي هادي معريه شي من علاش منين؟ هاي هادي هذا الاولانية منين معريه؟ من تما. ها هاكي خالتي، ها ندوزي شوفي على بغيوه ولا جيتو دوزيو شحال غادي يبقى لكم؟ عندكم عرام؟ ها درتوها كبيرة ولا لا؟ لا هي هذيك. ها الحجم واعر ديال تحمر الوجه، هذا راه الحجم ديال تحمر الوجه. اما الا درنا الصغيرة يمكن ناري كي داروها لنا صغيرة ما تتشبعش. هذه تصرفيقه الوجه السياسي غادي نديرو مشابعه في الداخل. هاكي هاكو هاكو هديه راني درتها هي هذيك، قالت لي لا تبارك الله عليك. انا ما كنتي ما عمرك درتي بريوه. انت مبتدئة. هذاك صغير هنا طويه نفس. يلا حافظه تعلمي الطوي. انا غنتعلم. ماشي حافظه تسودي. سير اختي سودي. سودي نجي حداك. سودي حداها. سودي حداها. تستاهلوا تستاهلوا. تستاهل انت اللي تستاهل. قلتي نجي حداك، عطيني واحد ديال الطحين. هذاك الشيء اللي قلت لك انا نعطيك شوية في البسيط. عطيني شوية هنا. يلا ها يلا ها الشاف. دابا نصيفط لها. درسيه حطي موراك هذا فوق داك الفران. علينا نصوروا الشاف خديجة. انا غنخلي لكم ذكرى. هادشي هذا الاسبوع ديال سيدي سلطان. فكرة عمرات لي carte mémoire، ما بقى كاع كي خصني تنمسح وندير. زوينة دابا صافي الحمد لله، ما تقطع ما والو. ها الزهرة ماما علاش تعصب دابا مزيانه؟ علاش نتعصب؟ انا والله ما كنتعصب من حاجة. ملي طوعنا في يدينا هذه هي المهم. نسيتي لي البيجامه درتها مور سميتو فرقتيها ليا الشفافيره. هاكي هاكي. شوف اختي انا غادي تجي لابساها. انا خبعتها. واش انا عرفت كتجي تلبسيها؟ لقيتيها معلقه. انا الزهرة قلت لها خبيها تما. انا علقتها تما باش غدا الصباح نجي لها. راه بيجامه حرا. عطانا اختي. ما كديروش فيها السودانية في حالها. هذا غير لو نيشان السودانية نيشان. سمع على جوج ياك. دولي لها. فين غتجي عند ماماك؟ مريم ويلي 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 البوطات البوطات. كيدوخوا ما بين. احسن تدويخه هي ديال ماجد. شنو هو؟ يلا سير. بعيدتك. ما شافوناش ما شافوناش. باش ناكل. كونوا ربما يلحقكم ويلحقكم. هذاك الشيء اللهم ندوخ غادي نقولوا سمينا راه حقنا. علاش اختي ما يلحقناش؟ يلحقنا حقنا. علاش كلشي غادي ياكل ان شاء الله، غادي يبقى ان شاء الله. شي كنتمناو غير ان شاء الله. انا خصني باش نحط. احسن. ثلاث الاحسن سلطان. هاكو. وقيلا ما غيكتبناش نمشيو، واخا غنسعاو الحوايج من عند هاد الناس. والله ما تسعاي. وقيلا غنسعاو الحوايج من عند هاد الناس. ها مزارة تبرد علينا الحال. ها انت قالت لك احسن لبسه تلبسيها. راني حسن هذيك خالد. هنايا كما كتشوفوا معنا ها هو الطنجير ديال البسطيله، العقدة ديال البسطيله. تبارك الله البسطيله جات لذيذة بزاف. هنايا داروا شي 300 حبه، الناس كلاو وسط الخير الحمد لله. ان شاء الله في شي نهار غنشارك معكم هاد البسطيله اللي دارت اختي الله يعطيها صحيحتها. وتبارك الله على المعاونات، كما تنقول في اي فيديو تبارك الله عليهم، الله يعطيهم صحيحتهم حتى هما، كلشي عاون كلشي خدم. هنايا خلاص هنايا كيصايبوا البسطيله وحداهم المرقه كطيب. ها هي المرقه هنايا طابت، كنتسناو ان شاء الله غيتجمعوا وغادي نتغداو. هنايا اللحم مخضر ببطاطا وخيزو مع الزيتون. هاري هاري. ها هي البسطيله ديالنا. ايوا يا خوتي من بعد ما تغدينا وسالينا جا وقت ال goûter. ها نتوما كتشوفوا عاوتاني البنات هبطوا تبارك الله عليهم كيصايبوا الملوي. هنايا انا ما صورتش من البداية، المهم انا كنصور لكم غير لقطات. الا بغيتو نشارك معكم ان شاء الله هاد التحضير ديال هذا الملوي هذا اللي داروا، جا لذيذ بزاف. ان شاء الله حتى هو غادي نشاركو معكم في قابل الايام. تكون هذه اخبار وحده هادو كاملين، هذه غتكون اخبار وحده هادو كاملين. قلت لك هي اكبر وحده. دوز. ديرهم مربعين انت باين. لا شكون درت الضريبة بزاف. نديرهم كلهم دايرين، علاش غنديرو حنا مربعين ودايرين؟ صافي. شنو نديرو مربعين ودايرين؟ صافي ديري انت اللي عرفتي ديري، كاين شي واحد لا نديرو مربعين ونديرو دايرين، اللي عرفتي ديري. عاد في واحد نديرو مربعين ما عرفتش شي حاجة يديرها، ياك كلهم الوين ما عرفتش شي حاجة يديرها، ولا ما تعرفيش نلقاو شي دقي ليا شي وحده. ندقها لك. هنا كندق انا. لا صافي دوكا هذه هي اللي تصاوبت الاولى. هاد الصابت الاولى. نشكل فيه بشغلك. المجرمين. مازال شي ناس ما حطونا في الفيسبوك باش نبقاو عباد الله. مرحبا بك اختي. الله يسهل. نحط اختي مرتك. والله يعاونكم. وين شكرا. لا لا لا. الله يسلمك حبيبي. تبارك الله عليكم. الله يبارك فيك حبيبتي. هنايا يا خوتي ها هي الطيابه جات في العشية، شرملات الدجاج ها هو. غادي تخليه مرقد، وغدا ان شاء الله غادي تجي في الصباح باش غادي طيب الدجاج وطيب حتى الكسكسو، حيت الجمعة داروا كسكسو، داروها صدقه للناس هكذا للجامع والبنايه اللي كاينين حدا الدار. شحال كنشرملو دابا؟ والله يجعلها صدقه مقبولة. بصح وقتو حنا كاع شرملنا في الاول شهر 8 وهكا درت له وما وقع له حتى شي حاجة. هنايا العيالات ها هما قايمين بالواجب، ها هما كينقيو الخضرة، هذه الخضرة ديال الكسكسو اللي غادي يطيبوها غدا ان شاء الله الصباح. الطيبة تبارك الله عليها هي اللي غادي طيب. صبر على اليدين. وهنايا الطنجير ديال الجناوح مع العنوقه اللي غادي نتعشاو بهم، ها هما نصباتهم اختي. هنايا الطيابه من بعد ما شربلات الدجاج، هنايا كتقاد الكناصي مع الكبادي ها هما. هنايا البنات ها هما كيقادوا البريوات، كيديروهم في الوريقات ديالهم، والطبيصلات خلاص وجدوهم، حيت غادي يديروا الحلويات كاملين في الطبيصلات هادو وغادي يفرقوهم، يعني ما غاديش يدوروا بالطباصل، غادي يفرقوا غير هادو وخلاص. الدراري الصغار داروا لهم حتى هما الحلويات ديالهم في الشاصيات ديالهم، داكشي زويون وتبارك الله عليهم كاملين. اي وحده عاونت هنا تبارك الله عليها، الله يعطيها صحيحتها. وهذا هو الحولي خلاص، هما راه شراو اللحم اللي غادي يطيبوه، هذا غير ديال السمية. وتبارك الله هو الحولي حتى هو شاركته معاكم، ها هو قدامكم. وكذلك ها هما الدراري جاو هنايا كيصايبوا البلاصة ديال المنصة فين غادي يصايبوها، هما كينقيو هاد البلاصة هنا قدام الدار خاوية كينقيوها، الله يعطيهم صحتهم تبارك الله عليهم. هانتوما شوفوا تبارك الله الصحة قداش. هنايا فين غادي يصايبوا المنصة لا ما قدام الباب. لا بعد داكشي بعد ما اش كدير من هادي؟ ياك باش اللي بغى يمشي ينعس يمشي ينعس. شي اللي كيبقاو غير البنات حني ولا بنت مسكينه. صافي نطلعوا عاوتاني نقصروا مع فاطمة الزهراء. وهذا هو العشاء ديالنا، هادو هما الجنيوحات من بعد ما غسلت طيبة الدجاج طيبت الجنيوحات للعشاء. وهنايا البصله اللي غادي نديرو للتفايه في الصباح. هنايا ها هي كتشرمل اللحم، هنايا كتحسب مسكينه شحال من طبسيل، يعني راه كاين 24 طبسيل. هنايا الطيابه جات الصباح بكري، بدات الطياب، بدات بالكسكسو هو الاول كتوجدو، وعاد من موراه الدجاج بدات كطيبو. صافي حنايا هنايا البنات اللي كانوا كيصايبوا الحلوة وداك الشيء كلشي تفرق، ها اللي مشى لدارو مشى يتحمم، ها اللي مشى يوجد ما يلبس، وحتى انا صافي هنايا حبست التصوير ومشيت قضيت شغالي. عاد جيت في العشية لقيتهم كيحطوا الكسكسو وتبارك الله كلشي جا غزال، الكسكسو حتى هو جا لذيذ بزاف، الله يخلي لها صحيحتها. هنايا الحوليه الله مازال غادي يذبحوه. وهنايا طلعوا مع ديك العشرة ذبحوا داك الحولي، سماوه محمد سلطان، اللهم زد وبارك، الله يجعل ان شاء الله ذرية صالحه. هنايا هانتوما كتشوفوا الطيابه راها قايمة. خصك قالت لك قطي منهم النوامر ديالهم، كذلك ديال الدغميره هي كيوجدوها. ايوا وصافي هنايا حبست التصوير حتى يعني من سالاو الذبيحة بداكشي صافي حبست، وجيت مع داك شوية الجوج لقيتهم راه كيحطوا الكسكسو. ديريهم بطاطا سميتو شنو التفايه كاينه؟ ديري شوية زليف انا بوحدي. واخ الله يرحم لك الوالدين فاطمة. امين. واش كيبغيو بطاطا ولا لا؟ حتى حبات هكا صافي اللي ما كيبغيش البطاطا دايرة 10 دراهم. والله الا الخضرة الا غالية. والله ولدي حق الله الا نمشيو للسوق قالوا ولدي لا بغينا نحشمو. تتحط 4000 تجيب القفه خاوية. والله العظيم قسما بالله البارح الا مشيت سولت واحد قال لي خيزو 10 دراهم. 10 دراهم. 10 دراهم. والقرعه 15 درهم. صافي هادي والله الا صافي. لينا حنا هنا كاملين. ايه هكا خيتي كسعاني 11 في مثل ثلاثة. ثلاثة اللي تحت، ثلاثة اللي غتحط لك. وحنايا وهي ستيك مع تياكلوا. وحنايا بيناتنا. معاهم هذا ناكلوا لنا. صافي. ثلاثة بارك صافي. لا صافي، ما بقاش كلشي تغدى. ولا داكشي اللي بقى خص عمي تياكل معاهم. لا. لا تاكل معانا. لا، تاكلي معانا دابا. وهذا النفيس قول له ياكل مع الدراري. وهذيك سيعتنا تجمعنا عليها من بعد ما تغدا كلشي، وصيطو الكسوع للجامع والبنايه اللي كاينين حدا هكذا الدار، الله يجعلها صدقه مقبولة ان شاء الله. ايوا صافي، دابا غادي نتغدى ونوضو نجلسو مع نفيسة كتحني يديها. وهنايا نفيسة ها هي اختها كتحني ليها. هنايا ما بغاتش مسكينه دير الحنة نهائيا، بقينا عليها بالرغيف حتى حنات. ومهم بغات هنا غير حنة هكذا خفيفة، دارتها في البلاصة ناضت حيداتها. الحنة يمكن درت ليها الحساسية، نتوما كما كتشوفوا، يديها هكذا حمراء. كما قلت لكم راه دارتها وناضت في البلاصة حيداتها، واصلا مسكينه ما بغاتش دير الحنة، لكن بقينا عليها مسكينه بالرغيف دير الحنة. ايوا قالت لك مسكينه التوأم ديال ولدي مات، ما بغاتش ديرها. ايوا داك راه مشى عند الجنة، مشى للجنة، نلقاوه ان شاء الله قدامهم، الله يعوضهم ان شاء الله يا ربي. انا هنا صورت لكم غير لقطات خفاف حيت التليفون غادي يطفى ليا. هذا سبعة اللي هبط دابا. 7؟ لا هذا 8 يا ولدي، راه ديك البصله. حسب لي بسام داك الشيء تما. واخا. خلي البنت تصور. فين الدجاج عند الناس حطيتهم الدجاج في مازال ما حطينا له. مازال كتهبطوا. راه كنهبطوا، مازال ما كاين لا. طوال نبقاو نتسناو واحد عاوتاني. صافي، يلا يلا يلا. كما قلت لكم هنا كنصور لكم غير لقطات خفاف حيت التليفون غادي يطفى ليا، بقى يعني 10%. يلا صورت هادشي هذا خفيف ظريف، والسارجور ما عارفين مشى ليا. والمهم اللهم هكذا ولا بلاش. وبهذا الفيديو ديالي كيسالي هنايا، كنقول لكم شكرا، اي واحد بقى معايا حتى الاخير كنقول له شكرا على حسن المتابعة، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو مقبل.